السلام عليكم خوتي. كيف شفتوا غادي نتكلموا على هذا القصر هذا اللي يسمى بالكريملين. هذا الكريملين المغربي اللي دابا حاليا مدير ضجه، وغادي نوضح لكم بعض الامور. وكاين بعض الناس اللي غادي ينتقدني في هذا الكريملين هذا، في هذا القصر المغربي. بغيت نقول لكم بان هذا القصر هذا ما خصوش عليه 16 مليار، وبزاف عليه 16 مليار. المهم انا نعطيكم بعض السؤالات في هذا الموضوع وانتم غادي تحكموا، واللي عنده العقل راه غادي يفهمني شنو كنقول وما معنى 16 مليار. عرفتي بعدا شنو هي 16 مليار؟ 16 مليار كتجي ساهله باش انك تحسبها بفمك، ولكن راه 16 مليار راه واحد المبلغ يعني كبير بزاف. حيت واحد الحاجة عندنا بعدا حنا في المغرب ما كنتكلموش على القصوره بزاف، ما عندناش بحال كتقول ما عندناش الثقافة ديال القصوره بزاف. فاش كنسمعوا قصر كتجينا شي حاجة. واش هاد القصر هذا مخسرو عليه 16 مليار ديال الاسمنت؟ فيه غير السيمه، مبني غير بالسيمه. باش مبني يعني مثلا الضحى كتقام عليها appartement ب5 المليون، الضحى كتقام عليها appartement ب5 المليون. يعني باش مبني هاد القصر هذا كله بالبيطون مثلا، بالبيطون ما تقامش عليه 16 مليار. يعني باش مبني؟ يكون مبني بالرخام، كله رخام؟ ما كنظنوش، ما يكونش مبني كامل بالرخام. شنو هيك؟ خاصنا نعلو الياجور، الياجور والسيمه والكاياس والرمله، هادشي اللي كاين. شنو غيكون مغلف من برا بالرخام؟ لا، ما كنظنش انايا، ما كنظنش بانه يكون مغلف بالرخام. مازال الارضية واخا شي حاجة من الداخل واخا، انما باش تقام 16 مليار راه بزاف عليه. انا على ما اظن ما فايتينش على مليار وبزاف عليه كاع، مليار ونص، مليار ونص. هذاك القصر مليار ونص باش مبني. شنو فيه؟ مازال غير faux cadre، مازال باقي كامل غير faux cadre. يقول بانه كان هاد القصر كانت غتخسر عليه 16 مليار، واحتمالا على ما اظن انا يعني كي تلقوا هذيك الدعاية ديال 16 مليار غير باش الا خرجت لهم شي تعويضات تخرج لهم 16 مليار. انه هو ما مبنيش ب 16 مليار، بزاف عليه 16 مليار، بزاف عليه بالارض ديالو بكل شيء له ما تقامش عليه ب 16 مليار. يعني البعض كيبغي يخفي الحقائق اللي ما كيبغيهاش تظهر على امر الواقع. ثانيا ما حاولش يبين لك شي وثائق كتثبت بانه خسر على 16 مليار وانه هو قصر خاوي من الداخل، ما فيه والو، ما فيه والو، لا بيبان لا والو، فيه غير الحيوط. واش الحيوط غيتقاموا عليك 16 مليار؟ كيف قلنا الضوحه كتقام عليها appartement 5 المليون، يعني ضرب عملية حسابيه وشوف شحال من appartement غتكون فيه كاع. يعني شنو 16 مليار؟ بزاف بزاف عليه 16 مليار. يعني على الخدام يخدم 6 سنين كاع شحال غيدخل كاع؟ على الخدام شحال كيتخلص؟ ب 150 درهم، 150 درهم بغيت تحسب عليه 16 مليار. ولا القصر اللي مبني بالسيما والياجور غتحسب عليه 16 مليار.